مساء الخير. رسالة عاجلة من عيادة طب النوم لأحبتي في المجتمع. موضوع الشخير المستمر، وخصوصا عندما يؤدي إلى انقطاع في التنفس. يعني يجيك الإنسان أثناء النوم يشاخر، يبدأ الصوت يعلو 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 ثم فجأة يقف، فهذا اسمه انقطاع في التنفس. كثير من الناس يقول لك الشخير عادة موجودة في الأسرة، عند الآباء، عند الأمهات، عند الأخوان. لكن الشخير عندما يصيب الطفل أو الإنسان بوجه عام يؤدي إلى أضرار صحية جسيمة على المدى البعيد. يسبب ارتفاع في الضغط الشرياني للقلب، يسبب يعني ممكن جلطات في الدماغ وجلطات في القلب. يؤدي إلى أيضا مشاكل كثيرة، مثل عند الأطفال صعوبة في التنفس وصعوبة في إفرازات الهرمونات المهمة مثل هرمون النمو، فتلاقي الطفل عنده مشكلة في النمو، قصير قامة نتيجة للتقطع في إفراز هرمون النوم وهرمون النمو. أيضا يؤدي إلى مشاكل كثيرة ذكرنا منها ارتفاع الضغط العام للجسم، ضغط الدم، ضغط الشرياني، حوادث السيارات. موضوع الشخير وانقطاع التنفس وأيضا الجودة الحياة تقل، يبدأ الإنسان عنده نوع من النسيان، نوع من عدم التركيز، تشتت الانتباه، الأطفال فرط في الحركة، يعني حدث ولا حرج. رسالتي للأسر: إذا شفتوا الطفل أو الإنسان يشاخر بشكل دائم خصوصا متكرر، فالرجاء الذهاب إلى الطبيب، البحث عن السبب وإيجاد الحل لهذه المشكلة، لأن مشكلة الشخير تؤدي إلى تنغيص في الحياة وجودة الحياة. فأرجو الانتباه لهذا الموضوع. الله يحفظنا وإياكم، في أمان الكريم.